This one? الو، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ اطلع بره دلوقتي؟ بره البيت؟ كده عاملين لي مفاجأة ولا ايه؟ يعني غريبة. تعال اطلع بره وبتاع. في ايه؟ انت بتتكلموا بجد ولا ايه؟ في ايه؟ ده ايه ده؟ مع السلامة مع السلامة. made for vlogging. كاميرا للفلوجينج. طب ايه التحدي بقى؟ تمام. لا يعني عيب عليكم، احنا جامدين قوي. ماشي اوكي. طيب سوني المفروض ان هم بيتحدوني بالكاميرا دي، بيقولوا لي ان الكاميرا دي مش هتخليني احتاج اي كاميرا تانية وانا بعمل فلوج. دي فلوجينج كاميرا، المفروض ان هي فيها كل حاجه، فيها مايك، فليب سكرين، كل حاجه انت محتاجها. سوني زد في 1، فبيتحدوني ان انا اعمل بيها فلوج. تعالوا نجرب. صباح الخير، عاملين ايه؟ النهارده هنبدا التحدي مع الكاميرا دي، ناخدها ونخرج كده، نروح في جبل اسمه جبل مالهم كوف، فناخد الكاميرا في بيت تصوير ونتست الكاميرا ونشوف ايه خيالها. يلا بينا. زي ما انتم شايفين كده المطبخ كله متبهدل، ان احنا بنحاول نجهز سندوتشات ناخدها معانا، عشان طبعا هناك جبل وبتاع وكده فمش هيبقى فيه اكل، فبنظبط اكلنا اللي هناخده معانا. الجبل اللي احنا رايحينه ده بعيد عن المدينه اللي احنا فيها. المدينه اللي احنا فيها الطريق من هنا لهناك بياخد حوالي مثلا ساعه ونص. فالمشكله بقى ان الدنيا بدات تمطر، يعني احنا كنا عاملين حسابنا ان في مطره، بس يعني ايه، حاجه بسيطه، ولكن يا رب المطره ما تستمرش عشان اليوم ما يبوظش. المفروض ان احنا وصلنا، زي ما انتم شايفين كده المطره ما شاء الله شغاله، الله ينور، منظر جامد للاسف. فاحنا قررنا ان احنا نقعد جوه العربيه هنا ونقضيها بقى اكل. المفروض كنا جايبين الاكل معانا عشان نقعد ناكل بره وكده، بس يعني في الجو ده مفيش اكل بره. خلينا ننتظر شويه نشوف المطره هتوقف ولا ايه، عشان لو المطره ما وقفتش هنلف ونرجع تاني. للاسف المطره ما وقفتش، بل بالعكس زادت، فاضطرينا نلف ونرجع البيت، وكملنا التحدي تاني يوم، وقلنا برضو ناخدها ونخرج. فخلينا ناخدها وناخد الاولاد ونخرج كده نتفسح شويه، نشوف شويه مناظر جميله، ونشوف الكاميرا دي هتعمل ايه. يلا بينا. طيب احنا الاول جينا ناكل عشان احنا جعانين قبل ما ناخد اي تحركات. فالمفروض ان ايان دلوقتي هينزل سوبواي يجيب لنا اكل. المفروض ان هو كل مره انا بقول له التوبينجز اللي انا عايزها على السندوتش بتاعي، فالنهارده مش هقول له، اسيبه بقى هو يفتكر كده ويشوف هيعرف يفتكر ولا لا. ها هو اخيرا جه ولحظه بقى اكتشاف الحقيقه، هل جاب الاكل ولا لا؟ نشوف عرف يجيب الحاجات اللي انا بحبها ولا لا. اولا خس، ماشي، انا بحب الخس. حط فلفل، خيار، خس، وحط هالوبينو، وحط صوص الساوث ويست. حلو، لا تمام. يا بقى ميست اوت توماتو. نقول بقى بسم الله ونديها. واحده من المميزات اللي موجوده في الكاميرا دي هي حاجه اسمها برودكت شوكيس. الناس اللي بتصور اصلا وعندها كاميرات هتبقى عارفه ان الحوار ده يعني رخم جدا، ان انت لما تيجي تقرب حاجه كده العدسه تروح عامله عليها فوكس على طول زي ما حصل دلوقتي. بنقعد احنا بقى نعاني، بتلاقي اصلا الكاميرا عماله تعمل فوكس عليك ومش عامله فوكس على البرودكت اللي انت بتقربه من الكاميرا. يعني انا دلوقتي بتكلم اهو واروح اعمل كده على طول يروح اعمل فوكس على الجبنه اللي بتقع دي، وهكذا. فالموضوع ده لو انت مفعله على الكاميرا بيفرق معاك جامد، خصوصا الناس اللي بتعمل مثلا محتوى اكل او محتوى تيك ريفيو او فلوجرز مثلا زينا. احنا في اليوم العادي مثلا ببقى عايز اوري حاجه للكاميرا بسرعه، فموضوع ان انا اقرب الحاجه كده بسرعه للكاميرا تعمل فوكس بيفرق جامد. وصلنا الحمد لله، هي الصخور اللي هناك دي، فنحتاج بقى نروح نركن عشان نطلع نتسلق. وصلنا، بس بقى في شوية هوا يعني مش لطاف، مش عارف اصلا هتسمعوني ولا لا.
مش قادر اوصف لكم المنظر. انت هتبقى قاعد كده والمنظر ده قدامك. A dead cow. ها؟ There's a dead cow. No, it's not dead. It's asleep. يوسف فاكر ان البقرة ميتة. قولوا لا دي نايمة بس. ميزة من المميزات بتاعت الكاميرا دي ان هي فيها مايك جاك. فانا دلوقتي مركب مايك في الكاميرا على طول لان الدنيا هنا يعني الهواء فظيع، وانا متخيل اصلا ان مفيش مايك هيقدر يتغلب على الهواء اللي موجود هنا ده، بس يعني بنحاول. يوسف دلوقتي هو المذيع. الكاميرا اصلا بيجي معاها مايك انترنال، وفي نفس الوقت بيدوك زي ويند شيلد ديد كات كده صغيره تحط على الكاميرا من فوق. ده اللي كنت بستعمله من شويه. الاوقات اللي زي دي بتبقى محتاج ان انت تركب مايك اكسترنال عشان يعني ما اعتقدش ان في كاميرا اصلا هتتغلب على الويند دي. ومتخيل اصلا ان المايك ده ما زال يعني في هوا. الدنيا بدأت تمطر، فهيبقى مطر ورياح مع بعض، احنا مش ناقصين. فزي الفل كده احنا خلصنا في المكان ده. ده المدخل بتاع الصخور، عاملينه بالطريقه دي عشان الحيوانات ما تخرجش بره، فانت تعدي كده. طبعا زي ما انت شفتوا اول يوم مطره، تاني يوم هوا، تالت يوم برضو ما شاء الله السماء مغيمه وتحس ان يعني داخلين فيلم رعب. هو الاسبوع ده كله كده، المفروض ان احنا في الصيف يعني الحمد لله. المهم النهارده بقى هنحاول نتجنب المشاهد الخارجيه والخروج والرياح والكلام ده كله، وهنروح مول عادي، نلف في المول وكده، وحتى كمان نتست الكاميرا في انفايرمنت مختلف. في الفلوج اللي فات كان في كذا حد كاتب يعني ان انا مش لابس ماسك والناس مش لابسه ماسك في الشارع، وده لان في الشارع يعني في ناس بتلبس وفي ناس ما بتلبسش. ولكن طبعا انا دلوقتي داخل مول مثلا، في اغلبيه المولات والاماكن المغلقه، الاماكن اللي انت بيبقى فيها يعني ان تاتش قريب من الناس، تلبس طبعا ماسكات. فانا دلوقتي لابس ماسك وواقف هنا في كيو طويل عريض عشان بس نخش محل. يعني هو المحل جوه المول، ولكن المحل لوحده ليه كيو مختلف. بما ان احنا واقفين في الطابور، فخليني اقول لكم المحل اللي احنا داخلينه ده اسمه برايم مارك. ليه بقى الطابور طويل عريض؟ لان المحل ده من ارخص المحلات اللي موجوده في انجلترا واوروبا، يعني هو اعتقد موجود في اوروبا كلها. المحل ده على قد ما هو رخيص، انا شخصيا ما بحبش اللبس بتاعه، يعني اللبس بتاعه الكواليتي مش افضل حاجه، فما اشتريش مثلا تي شيرت او هودي او بنطلون او حاجه منهم، ولكن ممكن مثلا اشتري بيجامه، فاهم؟ اشتري الحاجات اللي هي ايه بتستخدمها في البيت. وممكن تشتري منه لبس للعيال، لان العيال بتكبر بسرعه، واصلا كده كده يعني اللبس بتاعهم بيتقطع ويتهري ويتطحن، فهو سعره حلو جدا، سعره رخيص جدا، عشان كده تلاقي الدنيا عليه زحمه طوابير التوحيد والنور. بنحاول نشوف دلوقتي جزمة الأستاذ يوسف، إن هو ما شاء الله الجزم بتاعته ما بتقعدش، يجي جزمة ما بتقعدش معاه شهر. بصوا هنا الجزم إيه ب7 جنيه، يعني آخر حلاوة، جزمة ب7 جنيه. يقعد بقى يتنطط بيها، يتمرجح، يطلع بيها جبال، ينط، يلعب كورة زي الفل. في الغالب في أغلبية المحلات حوار ان انت تخش الكاميرا وتصور جوه ده بيبقى حوار رخم. فحلاوه الكاميرا الصغيره ان انت بالسكرته كده تطلعها وتصور عادي، الحاجه حلوه. عندهم هنا حوار جامد جدا، انا شخصيا اول مره اشوف حوار ان النضارات اصلا اوريدي بريسكرايبد، يعني جاهزه. فانت تشوف انت نظرك ناقص كام، مثلا لو ناقص نص، مثلا ناقص واحد، بتيجي تدور على الموديل اللي انت عاجبك وتشوف بقى المقاس بتاعك موجود فين. تشتري نضاره ب 2 جنيه، 2 جنيه وجاهزه فيها كل حاجه. اسوأ حاجه بقى في البراي ماركت ده تخش عشان تجيب حاجه واحده، تخرج شايل المحل كله. دلوقتي خلاص بقت موضه، انت ماشي في المول تلاقي كشك كده بيبيع ماسكات بقى اشكال والوان وحركات. خلاص الموضوع بقى بيزنس، ماسكات وهاند جل. جينا هنا زارا عشان عايز اشتري بنطلون جينز. بصوا بقى ايه فخر الساعه المصريه، ميد ان ايجيبت. اغلبيه البنطلونات بتاعت زارا متصنعه في مصر او المغرب. اروح اشتري من مصر ارخص بقى. خلصنا شوبينج الحمد لله. ما اشتريتش اي حاجه لان كنت محتاج اقيس البنطلون، مفيش مجال ان انت تقيس، كل الفيتنج رومز مقفوله، ده في كل المحلات. فلو هتروح تشتري هدوم مفيش مجال ان انت تقيس، وانا في البنطلونات لازم اقيس، ما ينفعش، خصوصا بعد فتره الحجر والكلام ده الواحد يعني زاد شويه، لازم تقيس.
فما اشتريتش طبعا حاجه، فجينا فايف جايز ناكل عشان ايه نزود شويه وزن، الوزن محتاج يزيد. المهم ان انا ما اعرفش اصلا هل انتوا سامعيني كويس ولا لا، لان جوه فايف جايز المزيكا بتبقى عاليه شويه، وانا حاليا بستخدم المايك بتاع الكاميرا نفسه وحاطط عليه اللي هي الديد كات اللي فوق، فبقولوا لي برضو ايه رايكم في الصوت، ايه خياله، تمام مش تمام، الكلام ده كله. المهم اسيبكم انا واديها. حاجه مهمه نسيت عليها ان انا ده اول مره اكل جوه مطعم من ساعه طبعا موضوع الكورونا ده ما حصل، دي اول مره اكل جوه المطعم. طبعا واخدين كل احترازاتهم جوه، بعد ما تطلب بيدوك رقم بحيث انت تروح تقعد على الترابيزه وما تقفش في طابور، فبيقللوا الطوابير. قشطه يعني، تجربه لذيذه. طيب زي ما انتم شفتوا الحمد لله بسهوله قدرنا على التحدي، ودلوقتي اقدر اشارك معاكم انطباعاتي على الكاميرا دي. هل هي فعلا تنفع للفلوجز وتقدر تفلوج بيها وبس ولا لا؟ بس قبل ما اقول لكم على انطباعاتي في الكاميرا دي، حابب اقول لكم على بعض الفيتشرز اللي موجوده في الكاميرا وانا يمكن ما اتكلمتش عنها بس استخدمتها، زي مثلا الانترفيل شوتنج. كاميرات كتيره جدا مش موجود فيها موضوع التايم لابس، ان انت تاخد صور تايم لابس. الكاميرا دي فيها الاوبشن ده، فيها الاوبشن ان انت تختار الفتره الزمنيه، عايز الكاميرا تاخد صور كل قد ايه وتسيبها وهتلاقي عملت تايم لابس في الوقت اللي انت اخترته. تاني فيتشر عجبتني جدا في الكاميرا دي هي الاكتيف ستابلايزيشن، او ان انت الفوتج بتاعتك تبقى اكنها على جيمبل. اولا الاوبشن ده فيه 3 حاجات، ان انت ما تبقاش حاطه اصلا فتبقى عامله اوف، او ان انت تعمله ستاندرد عادي جدا، او تعمله اكتيف. اكتيف ده بقى يعني تحس ان انت حاطط الكاميرا على جيمبل. خليني اوريكم الفرق بين الثلاثه. لما بتشغل اكتيف ستابلايزيشن بتحس ان الصوره كروبت شويه، اتقصت شويه، وده عشان يقدر ان هو يستابلايز الفوتج بتاعتك. ده نفس اللي بيحصل لما احنا بنحاول نعمل ستابلايزيشن على الكمبيوتر لصوره مثلا مهزوزه ولا حاجه، فتحس ان هي اتعمل لها كروب، فده طبيعي. ولكن الفوتج بتبقى انا شايف ان هي جامده جدا، مش محتاج اصلا انت يبقى معاك جيمبل في الكاميرا دي. اخر حاجه بقى عايز اتكلم عليها هي البوكيه افكت او الديبث اوف فيلد، ان انت تقدر تصور حاجه وتدوس على زرار هم حاطين لها، يعني زرار مخصوص في الكاميرا تدوس عليه يخلي اي حاجه وراك بلير، يعني الشخص اللي قدام الكاميرا يبقى ان فوكس واي حاجه وراه اوت اوف فوكس. دي فوكس شغال، دي فوكس مش شغال. حاجه كمان انت ممكن تشتريها مع الكاميرا او تشتريها لوحدها هو الوايرلس شوتنج جريب. الجريب اللي هو الكاميرا قاعد عليه ده، اللي هو في نفس الوقت ترايبود. الجريب ده بيخليك تتحكم في الكاميرا والتصوير من غير ما تدوس على الزراير بتاعه الكاميرا، وفي نفس الوقت بتقدر تحرك الكاميرا في اي حته انت عايزها، تقدر تلفها تخليها عليك. اوفر اول النتيجه انا شخصيا اتبسطت بالكاميرا دي، وحاسس ان هي يعني هتعوضني عن اوقات كتير واماكن كتير ما اقدرش استخدم فيها الكاميرا الكبيره والمايك والكلام ده كله، واقدر بسهوله ان انا اخش بالكاميرا دي احطها في جيبي اصور، محدش هيقول لي انت بتعمل ايه، ان هي اصلا في حجم الموبايل، وفي نفس الوقت هتطلع كواليتي كويسه. وغير كده اللي بيتفرج على الفيديوهات عندي عارف ان انا دايما بحب احط مشاهد سينمائيه في وسط الفيديو، اللي هي المشاهد اللي هي بتبقى متصوره بهاي فريم ريت. فالكاميرا دي بتقدر تصور اعتقد 950 او 1000 فريم ريت ماكسيموم، وبتقدر ان انت تصور لحد 24 فريم. لو في تعقيب بسيط على الكاميرا هم حاجتين. اول حاجه هي ان انت ما ينفعش تاخد الكاميرا دي ومعاها بطاريه واحده، هي بيجي معاها بطاريه واحده، فانت مش هينفع تشتغل ببطاريه واحده، او يمكن انا بالنسبه لي ما اقدرش ان انا امشي يوم كامل ببطاريه واحده، غالبا هتحتاج تشتري بطاريه اكسترا. وده طبيعي جدا لان انا مثلا كل الكاميرات اللي عندي دي بخرج ومعايا مثلا 4 بطاريات لكل كاميرا، فده طبيعي. فالكاميرا دي هتحتاج تشتري لها مثلا بطاريه او بطاريتين حسب طبعا استخدامك. لو انت استخدامك يعني ايزي يا عزيزي والكلام ده، فممكن بطاريه واحده تبقى قشطه، ولكن انا انصح ان انت تجيب بطاريه تانية او بطاريتين. تاني حاجه كنت افضل ان عدساتها تبقى وايد اكتر من كده، خصوصا ان احنا في الفلوجز بنحب الموضوع يبقى الدنيا ورانا كلها مفتوحه. يعني انا مثلا في الغالب بصور بعدسه 10-18، فاعتقد في كونفرتر، انا شفت حد على اليوتيوب يعني بيحط كونفرتر على الكاميرا دي فبيخليها وايدر اكتر، فده برضو اوبشن تاني ممكن تعملوه. ولكن اوفر اول انا مبسوط بيها جدا وعجبتني التجربه،
وقدرت اصور بيها فلوج الحمد لله، يعني كسبنا التحدي. وانا شخصيا انصح بيها اي حد عايز يبدا فلوجز، سعرها مناسب جدا، يعني سعرها رخيص بمقارنه بكاميرات كتير في السوق. وغير كده صغيره كومباكت، تقدر تاخدها في كل مكان، وفي نفس الوقت فيها كل الحاجات اللي انت ممكن تحتاجها عشان تعمل فلوجز. مش بس فلوجز، انا شايف كمان ان لو انت حد بتعمل تك، موضوع البرودكت شوكيس ده بيفرق جدا. ولو انت برضو مثلا فود فلوجر بتعمل حاجات ليها علاقه بالاكل وبتاع، بتحب ان انت تقرب حاجات من الكاميرا. يعني مثلا هوريكم كمثال بسيط، انا مثلا لو جيت اعمل كده ما عملش فوكس، بصوا لسه عامل فوكس على وشي، ما عملش فوكس على البرودكت نفسه. فالكاميرا دي العكس، عندهم الاوبشن ان انت تعمل شوكيس للبرودكت، بحيث ان انا اول ما اقرب البرودكت من الكاميرا بيبينه. وبس، يا رب يكون الفيديو عجبكم. عايزكم تنزلوا في الكومنتس تكتبوا كريم كسب التحدي يا سوني. وبس، اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. السلام عليكم.